السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نطرقوا ليكزيرسيس 2 في لا ديسيبلين ديال لا دي سي كيف قلنا. ليكزيرسيس 2 تيقول ان موتور اسynchronne تريفازي بورتي لي زانديكاسيون سويفون. قال لك هذا الموتور هذا الموتور اللي شراو عنده هاد المعلومات، عنده 400 فولت 690 فولت 50 هرتز 4 بول. ديما قلت لكم انه لا طونسيون صغيره تكون هي لا طونسيون سامبل، الكبيره هي لا طونسيون كومبوزي. لو فاكتور دو بويسونس اللي ما عرفش لو فاكتور دو بويسونس راه هو كوس في، راه بلا ما تلف كوس في بويسونسيتود. ديما قلت لك انه لو موتور الكتريك الا شريتيه ديك لا بويسونس اللي تيكونوا ملصقين تتكون لا بويسونسيتود. هما هنايا قالوا لك لو بويسونسيتود تتساوي 4.5 كيلو وات، والفريكونس دو روتاسيون يا اما تتكون لا فريكونس دو روتاسيون ولا لا فيتيس دو روتاسيون بحال هي 1440 تور بار مينوت. قال لك il fonctionne sur un réseau 230 volts 400 volts 50 Hz. قال لك quel mode de couplage faut-il adapter؟ اشنو المونتاج بنديرو، اشنو الكوبلاج؟ لو كوبلاج ايطوال ولا تريونغل. انت طريقه اخرى باش بديت تعرف تتشوف صغيره في الموتور. لو موتور الكتريك لا طونسيون سامبل ديالتو هي 400، تدور على هذيك ال 400 تدور على لا طونسيون الكبيره في الريزو. هو قال لك il fonctionne sur un réseau، هو قال لك فوق الريزو هي 400. الا كانوا لا طونسيون سامبل ديال الموتور لا طونسيون سامبل ديال الموتور هي لا طونسيون سيبورتي بار ان رولمون، تتساوي لا طونسيون الكبيره هي لا طونسيون كومبوزي، تيكون لو كوبلاج تريونغل. باينه هذه ما فيهاش النقاش. بغيتي دير لا ميثود الاخرى اللي قلنا لك دير الكوبلاج تريونغل وغادي تشوف. مثلا حنا درنا لو كوبلاج ايطوال، مثلا غلطنا وحنا نقولوا انه ولا درنا ديك لا ميثود ماشي غلطنا، قضيه مثلا درنا ديك لا ميثود ديال نشوفوا وين هو فيهم لي كونفونابل سيتياسيون. دونك درنا هذا ليطوال، درنا ليطوال لو كوبلاج ايطوال. قال لك اودي هاد لا طونسيون هذه تتساوي 400، ولا طونسيون سامبل ولا لا طونسيون سيبورتي بار اون رولمون هي 400. شوف دابا هاد 400 هادي بتقسم على جوج، بتقسم على هاد لا بوبين وعلى هاد لا بوبين. دونك غادي يكون ان موفي فونكسيونمون وداك الموتور ما غاديش يخدم مزيان. وموفي فونكسيونمون باش نعرفوا بينا راه موفي فونكسيونمون الموتور ما خدامش مزيان تيبقى تيترعد وتاع مبغوي وهذا. دونك قلنا الكوبلاج تريونغل مزيان. ديك لونتونسيتي نومينال ايتون دو 15 امبير كالكولي. عطاك دابا عطاك هاد المعلومه وقال لك كالكولي. دابا كاين تيتسائل اش هي لونتونسيتي نومينال. لونتونسيتي نومينال ساهله، هو الموتور الكتريك، هذا الموتور هذا الكتريك ملي تيبقى خدام تاليمونتي وتنخليوه خدام هو تنجيو حنا وتنقبضوا هذيك لاباراي تميزوري لونتونسيتي اللي هي لومبيرمتر، وتنعبروا بلومبيرمتر تلقاو انه عطانا 15 امبير، تتسمى لو كورون وتتسمى لونتونسيتي نومينال. زعما الموتور خدام وتي كونسومي 15 امبير، هذا هو المعنى ديالها. دونك نجاوبوا على لا كيسيون الاخر. قال لك لا بويسونس الكتريك ابسوربي اغوندي ديال لونيتي عطي لونيتي. اش هي لا بويسونس الكتريك؟ الا سمعتي لا بويسونس الكتريك راه هي لا بويسونس ابسوربي، راه شرحتها قلت لكم لا بويسونس ابسوربي هي اللي تجينا من البريز، داك البريز ديال الضو نخشيو للبريز ديال الضو، هذاك راه هي لا بويسونس ابسوربي، هي اللي تكون داخله للموتور مزيان. قال لك اودي لا بويسونس اوتيل ابسوربي. اش غادي نديرو حنا؟ غادي نمشيو نكالكوليوها. فوالا بما اننا عرفنا بان المونتاج تريونغل لو تريونغل بغينا نحسبوا البويسونس. قلنا البويسونس هي تتكون قلنا لا بويسونس هي ملي تتكون مثلا واحد لا ريزيستونس مثلا هكا داخل واحد لو كورون اي واحد لا طونسيون يو، تنقول لك البويسونس هي يو في اي ولا في كوس في. بما انه لا ريزيستونس كوس في ديالها كوس في ديال لا ريزيستونس ايكال 1، داكشي علاش ملي تنقول لك لا ريزيستونس نقول لك لا بويسونس ديال لا بويسونس ابسوربي في لا ريزيستونس راه هي يو في اي، وما تنقولوش كوس في. علاش؟ لانه كوس في ديال لا ريزيستونس هو 1. هذه معلومه. لا ريزيستونس كوس في ديالها هي 1 فور الكتريك، شي فران ديال الضو، شي اون لومب الكتريك بولا ولا فران ديال الضو ولا ريزيستونس ولا اي حاجه فيها ريزيستونس لداخل راه كوس في ديالها تساوي 1.
زعما ما كاينش الديفازاج بين لو كورون لا طونسيون غاديين او ميم طون. هادي معلومه مزيان. رجعوا اذا للشكل ديالنا. اذا بي اش تساوي في هاد لو كا؟ هادي بي ابسوربي تتساوي جي في في. ها هي جي، ها هي في لا طونسيون سامبل في فوا جي في كوس في بيان سور ياك في كوس في. هادي ديال ان سول اونغولمون. حنا بينا عندنا 3 اونغولمون. بينا لا بويسونس ابسوربي توتال هي 3 في جي كوس في. مي غادي نلقاو واحد لو بروبليم. اشنا هو جي ما عندناش. ممكن تعرف بانه راه جي اي. ممكن دير هاد الطريقه ديال انه اي تساوي لا غاسين دو 3 جي سيتادير جي اش تساوي اي سور لا راسين دو 3. انت لقيتي جي وتعوضو. فوالا هادي ممكنه. وهادي نيت هادي ها هي بي ابسوربي اش تساوي 3 في هاد جي. اش بغيتي دير لها انت؟ بغيتي تردها هي اي فوا سور لا راسين دو 3 في كوس في ياك. وبتحيد هاد لا راسين دو 3 مع واحد لا راسين دو 3 هنايا تبقى هي راسين دو 3 وبتولي لا ريزولتا هي لا راسين دو 3 في اي كوس في ياك. غادي معانا دونك هادي هي لا بويسونس ابسوربي. وبما اننا خدامين حنايا في الكوبلاج تريونغل ما كاينش فرق بين اي و في. دونك هادي تساوي لا راسين دو 3 يو اي كوس في. ها حشيها منين جات؟ ها هي. دونك لا بويسونس ابسوربي تساوي لا راسين دو 3 يو في اي كوس في. وما راه عطاوها ليك في ليكزيرسيس زعما الا بغيتي تجبدها. فوالا حنا دابا بينا تتعوض تدير لا راسين دو 3 يو تتعوضها بقيمتها اي بقيمتها. شحال قيمتهم؟ تدير فوا 400 في 15 في كوس في راه عطاو لي. بغيت نشير لواحد النقطه عافاك انه راه ديك لا طونسيون كومبوزي او كاين اللي مشى هو يقبض 690 مثلا. كاين اللي مشى هو يقبض 690 باغ ديفو هو يقبض 690. لا راه لا طونسيون كومبوزي ديال الريزو. لا طونسيون كومبوزي ديال الريزو دونك راه هي 400. هادي لا راه ديال الموتور ما عندك فيها غرض. هادي نقطه خصك تعرفها. عاد لو كورون هو 15 لومبير فوا 0.7 كوس فيه 0.7. دونك الا درتي الكالكول تيقول لك كيسيون دو بي قال لك لو روندمون. بما بعد ما حسبنا لا بويسونس الكتريك ابسوربي دونك غادي نحسبوا لو روندمون. لو روندمون ما عطيناه لك قال لك دير لو روندمون راه هو بويسونس يوتيل على لا بويسونس ابسوربي. فوالا نطبقوا هاد القاعده. دونك لا بويسونس ابسوربي ايكال 700 و 274.6 واط. ما تنساش لونيتي مهمه. et le rendement تساوي la puissance utile على la puissance absorbée. la puissance utile عندنا هي 4.5 على 7.257 تقريبا. le rendement تساوي 6.618. وديما قلت لك انه لو روندمون يخرج اصغر من واحد.